حرام، من رقص حرام، دون التعرض للحاكم. انا عايز اعرف الشيخ الاسلام ابن تيميه قال فين؟ نعم اذكر لك الان في مجموع الفتاوى. راجع اكتب عندك لو عندك المجموعة مش من اصول. راجع اكتب. أليست من اصول المعتزله الامر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ طيب كمل يا شيخ ماجد وهو الشيخ محمد هيرد. لا يبحث. شيخ الاسلام قال كده فين؟ هات، انا عندي مجموع الفتاوى. في مجموع الفتاوى. مجموع الفتاوى. طيب ماشي يا شيخ محمد هيطلع الشيخ ماجد. هات لك بس سؤال. لحظه. اتفضل. انا هسلم لك وهجيب لك الكلام. اصول المعتزله ايه؟ الامر بالمعروف ام لا؟ انت كاذب على شيخ الاسلام ابن تيميه. كاذب؟ كاذب. ثواني يا شيخ محمد هو الشيخ ماجد هيطلعها. لا اصبر. ما اكذب على احد. طيب شيخ ماجد ممكن نخليها لما الشيخ محمد يعمل المداخله بتاعته يصل لغايه ما حضرتك تطلعها. الان يا شيخ. خليه يكمل وانا اطلعها له الان. خليه يكمل. ماشي. طب اتفضل يا شيخ محمد. لا هذا الكلام كذب على شيخ الاسلام ابن تيميه، لان اصول المعتزله خمس اصول. اصول المعتزله 5 اصول: التوحيد على طريقه الجهميه، والعدل على طريقه القدريه، والوعد والوعيد، والمنزله بين المنزلتين، والامر بالمعروف والنهي عن المنكر على طريقه الخوارج. لكن انه يقول ان شيخ الاسلام قال ان من اصول المعتزله الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، ده كذب على شيخ الاسلام ابن تيميه، كذب صريح. وانا اطالبه الان انه بمصدر الكلام ومجموع الفتاوى عندي وهطلعه. مجموع الفتاوى عندي وهطلعه. تمام. طيب هو بيقول بان بيقول بان انا قلت ايه في حديث عباده بن الصامت اللي هو في صحيح مسلم. انا قلت ان يعني ايه حدث، وده حدث. انا ما قلتش الكلام ده، الكلام اللي هو قاله ده كذب عليا، انا كذب عليا صراحه. قلت عندي روايه تقول هذا وعندي روايه تقول هذا. هو رجح الروايه التي تقول بالايه، تقول في حضرته. جميل. وخدها على انها دليل، وقال لك مش عارف نجمع بين الادله. طب انت جمعت بين خدت روايه ابن ماجه وتركت روايه مسلم. لما انا خدت روايه مسلم وتركت روايه وروايه ابن ماجه، ليه طلعت تقول ان انا اخذ واترك، وخليت الاصل عندك هو ايه؟ الاصل عندك هو ان يكون العلم. مع ان انا قلت الاصل في انكار المنكر، وهذا اقر بنفسه هذا الكلام، هو بنفسه اقر هذا الكلام. فقال ان الاصل في انكار المنكر العلانيه، هو بنفسه اقر هذا الكلام وقال ان الاصل في انكار المنكر العلانيه. وطلبتك بالدليل على السريه، لم تاتي بدليل. كلامك كله لف ودوران حوالين الايه؟ حوالين القصه. بتقول لي جبت لي كلام، استشهدت بكلام ابن القيم في المفسده في انكار المنكر، ودي جميل، مساله يتكلم فيها العلماء، وهذه مساله مهمه جدا في مساله انكار المنكر، اللي هي ايه؟ اذا ترتب منكر على هذه المساله. وهذا الكلام يقوله شيخ الاسلام ابن تيميه ويقوله تلميذه ابن القيم رحمهم الله تعالى.
يقول أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إذا ترتب عليه ما هو أنكر فهو أمر بمنكر وسعي في معصية الله ورسوله. أقر هذا الكلام، لا أنكره. جميل جدا. طيب أنت بتقول لي دلوقتي الحاكم إذا فعل منكرا وهذا المنكر فعله أمام الناس علانية، فأنت بتاخد بقى إن إنكار المنكر على الحاكم لا بد ولازم ذلك الخروج عليه، وده كلام باطل لم يقل به أحد إن لازم إنكار المنكر هو الخروج على الحاكم. ليه؟ أنت بتقول لي المصالح والمفاسد. حلو. أولا المصالح والمفاسد راجعة إلى مقاصد الشريعة اللي هم الإيه؟ مقاصد الشريعة ال5، وأول هذه المقاصد حفظ الدين. فأنا دلوقتي إذا أنكرت على الحاكم هيتعارض عندي مصلحتين. المصلحة هيتعارض عندي، هيكون في عندي مصلحة وفي عندي مفسدة. المفسدة هي إيه؟ هل دلوقتي أنا كمحمد سمير لو أنكرت على الحاكم إن هو بيزني علنا أمام الناس هيقتل الشعب كله لأن محمد سمير أنكر عليه، ولا هيقتل محمد سمير بس؟ هيقتل محمد سمير بس، مش هيقوم جاي واحد فيكم يقوم يقتل كله. لا لا. جميل. وبعدين أنا أنكر المنكر، مش زي ما الشيخ مقبل بن هادي الوديعي قال لابد للذي ينكر المنكر أن يبين أني إيه؟ أني خارج لأنكر المنكر حتى لا يستسيغ الناس. جميل. حلو. فأنا الوقت المفسدة عائدة على مين؟ المفسدة عائدة علي أنا الذي أنكرت المنكر، مش عائدة على جميع المسلمين. فأنا عندي مفسدة ملتحقة بي أنا. المقاصد ال5: حفظ الدين، حفظ النفس. طيب الحاكم لما يفعل المنكر أمام الناس فالعوام الناس اللي هم الجهلة هيظن إن الحاكم فعل ده والعلماء سكتوا، والذين والمحتسبين اللي هو اللي بيأمر بالمعروف وينهى عن المنكر لم ينكر على الحاكم ذلك. إذن يظن الجهلة والعوام إن الأمر مباح والأمر عادي، واللي عايز يزني واللي يشرب الخمر نص ساعة يشرب، واللي هو كل واحد حر. حلو. فأنا عندي الآن مصلحة الدين أولى أم مصلحتي أنا؟ لا، مصلحة الدين مقدمة على حفظ. لذلك المقاصد مرتبة: حفظ الدين، حفظ الدين، حفظ النفس، حفظ العقل، حفظ النسل، حفظ الإيه؟ حفظ المال. المقاصد ال5 مرتبة هكذا. طيب يبقى أنا إذا تعارض عندي مصلحتين، مصلحتي الشخصية ولا مصلحة الدين؟ لا، تقدم مصلحة الدين على مصلحة النفس. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الشهداء حمزة، ورجل قام إلى إمام جائر فأمره ونهاه فقتله. النبي صلى الله عليه وسلم ما قالش ده خارجي، ده قال سيد الشهداء، أعد في سيد الشهداء. وقال: أعظم الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. فالنبي أعد ذلك من الإيه؟ من الجهاد. فإذا أنا لما أخرج للحاكم الذي فعل المنكر علنا أمام الناس، أنا الآن والمفسدة عائد علي أنا. فلو قتلني صرت سيدا للشهداء نمرة 1، فلو قتلني صرت مجاهدا. كلام النبي مش هتروح منه فين؟ مفيش الكلام ده. جميل. طيب الآن أنت بتقول مفاسد. أي مفاسد؟ المفسدة هو في ترك المنكر، أن يفعل المنكر ولا نكير له. هذه هي المفسدة، لأن هذه هي الحالقة تحلق ديانة الناس. إذا فعل الحاكم المنكر ولا نكير له صار عند العوام والجهلاء صار هذا أمرا مستساغا. فإذا سكت أهل الحق عن الحق ظن الناس أن المعروف صار منكرا والمنكر صار معروفا، فتيجي تحرم لي أني أنكر عليه علنا. طب النبي صلى الله عليه وسلم قال فيه أنه سيد الشهداء، قال فيه أنه مجاهد. فإنكار المنكر مش بلازمه كما تقولون أنه يستلزم من ذلك الخروج، وإلا هذا قول لا يقول به إلا واحد مش عقله مش معاه. لأن قلت في البداية أن هذه المسألة عند المداخلة فيها خلط، بيخلط بين إنكار المنكر وبين الخروج على الحاكم والتحريض عليه.
وانا مش عارف جابوا الكلام ده منين. في خلط بين النصيحه وانكار المنكر والخروج على الحاكم. فهو الوقت خلص يا شيخ محمد. طيب هذه اولا هذا الكلام انا حافظه عن شيخ الاسلام، حافظه واعلمه، وذكره الشيخ صالح آل الشيخ. اعزوه انت ما انا قلت لك احفظه جيدا، وحتى انا احفظه. شيخ الاسلام ابن تيميه انت اثبت لحظه، انا احفظه لحظه. انا جيت ثواني يا شيخ محمد، ثواني يا شيخ محمد. شيخ ماجد، شيخ ماجد بعد اذنك حضرتك كذب على شيخ الاسلام ابن لا ثواني يا شيخ محمد، بعد اذنك انا هتكلم بعد اذنك يا شيخ محمد. على فكره شيخ الكلام ده معلوم جدا. قال شيخ الاسلام حضرتك حتى في الوسطيه. انا مستعد اقوم لحظه اسمعني حتى في الوسطيه. طب اي نعم انا بقول لك حتى في الوسطيه، لان بفضل الله انا بحفظ حتى في الوسطيه في شرح الشيخ صالح آل الشيخ في باب الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. كلمه صغيره يا شيخ ماجد، معلش كلمه صغيره يا شيخ ماجد. ذكر ذلك وانا علي لا ارجع. حضرتك دلوقتي معاك ما فيش مشكله خالص، وحضرتك تتكلم. البينه على من ادعى. حضرتك دلوقتي جبت كلام وقلت ان الكلام ده عند شيخ الاسلام ابن تيميه. شيخ الاسلام اي نعم، وانا عليه وارد عليه بالنواجذ لا اتركه. انا شيخ الاسلام قال محتاجين نعرف هو فين. انا شيخ الاسلام ابن تيميه قال شيخ الاسلام ابن تيميه قال ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هذا، واعطيه لك ان شاء الله وارسله لك يا شيخ محمد بعد اذنك ثواني. ارسله لك تمام. ادينا رقم الصفحه او ادينا بتاع، وانا هبحث عليه على النت دلوقتي وحضرتك بتتكلم. اكتب يا شيخ الان، اكتب احسنت اكتب انت الان. راجع خلفي، انت راجع خلفي. مش انا شيخ الاسلام ابن تيميه قال لا استنى يا شيخ محمد بعد اذنك يا شيخ محمد ثواني، بعد اذنك يا شيخ ماجد. حضرتك احنا سيبنا الوقت السبع دقائق عشان حضرتك تطلعه. فحاجه من الاثنين، يا اما حضرتك تقول مش موجود او يا شيخ لا انتبه انا الان بتكلم من حفظ. لا عشان اتكلم مع حضرتك. احنا لما حضرتك قلت كلمه يا شيخ، حضرتك قلت كلمه الان. انت حضرتك اديني رقم الصفحه او الكلمه هكذا. لحظه انا مش معترض، بس انا بتكلم في نقطه. حضرتك احنا سيبنا الوقت عشان حضرتك تدور على البتاع. لحظه دي بعض الاخوه. هذا جزاك الله خير اخونا ابو منذر. شوف الاخوه الحمد لله نحفظ واتى الكلام. الاخ ابو منذر ارسل لي الرقم والصفحه والذي فيها والامر بالمعروف، هذا كلام شيخ الاسلام ابن تيميه، والنهي عن المنكر يتضمن عندهم جواز الخروج على الائمه. الجزء الكام؟ انت قلت ان شيخ الاسلام ابن تيميه ان من اصول المعتزله الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. اهو يا شيخ اهو بتكلم اهو. الحمد لله بنحفظ. ماشي اتفضل. الاخ ارسل انت بقى في مجلد. يا شيخ ماجد احنا عايزين القصه. ايوه تمام اتفضل يا شيخ. الان الاخ ارسل لي الصفحه 376 او في المجلد، هيرسل لك الان. ارجع حركه. مش عندك المكتبه الشامله الان؟ عندك انا ولا الشيخ محمد؟ انت او الشيخ. اكتب انت يا شيخ. طيب ماشي. طب اتفضل يا شيخ ماجد، هات المجلد ورقم الصفحه. قال والامر بالمعروف والنهي عن المنكر يتضمن عندهم جواز الخروج على الائمه. يا شيخ ماجد احنا محتاجين رقم الصفحه ورقم المجلد عشان نطلعه. يا شيخ هو انت هتتعب؟ الاخ تعب وجاب اهو الامر. حضرتك اكتب. هو انا بتناظر مع الاخ ولا بتناظر معاك؟ الاخ هذا ليه؟ انا راجل بحفظ والامر موجود. احنا مش معترضين يا ابو منذر بعد اذنك. ابو منذر انصر الاخ معذره عشان انا اللي برضه اللي بيلقيني. الاخ يا شيخ. الاخ ارسل لك الكلام. خلاص الحمد لله الاخوه الجماهير موجوده. حضرتك هتتعب؟ اكتب انت زي ما كتب الاخ. اكتب زي ما كتب الاخ يا شيخ وليد. يا شيخ حضرتك مش قلت لي جبت لك الكلام يا شيخ وليد؟ الكلام حضرتك قلته. احنا دلوقتي حضرتك قلت انا هطلعه من الكتاب صح، وبناء عليه اتكلمنا مع الشيخ محمد سمير، ادينا له الوقت اللي هم الوقت بتاعه. سؤال يا شيخ وليد. انا قلت بفضل الله واحد من الاخوه اخرج الكلام مكتوب اهو. اكتب وانت راجع اهو. صفحه كام يا ابو منذر؟ معاك مش مع الاخ. الاخ ماشي يا شيخ محمد. ثواني يا شيخ محمد ثواني. اتفضل يا شيخ ماجد. مش انا بفضل الله. المجلد كام؟ ارسل يا اخي المجلد يا ابو منذر. ارسل رقم المجلد والصفحه في مجموع الفتاوى. هيرسله الان الحمد لله. صفحه المجلد 13 صفحه 386.
اذكر الطبعه يا شيخ، يلا يا شيخ. يلا اقرا بقى ورايا، مش احنا اللي بنغش نقول ابو الدرداء. يلا الطبع ايش يا اخي عندك؟ اذكر المجلد الطبع ايه 13 انا ذكرت يا شيخ بقى 300 الحمد لله. اذكر يا اخي اخونا محمد جراح جزاه الله خير، وقال لك في مجموع الفتاوى لابن تيميه المجلد الاول 21 من الفهرس الجزء الثامن. يلا المواضع، شوف كم واحد من الاخوه، شوف كم واحد من الاخوه، ده الامر كده اجنبي عندكم، كذا واحد من الاخوه بيرسل. يلا يلا يا شيخ ماجد معذرة، انت لا انا ما كتبتش يا شيخ محمد مع الكتاب، انا ما انت قلت انا ماله من الشيخ محمد، اكتب انت يا شيخ عشان تصدق. حضرتك قلت لي الجزء ال 13 والاخوه كتبوا ان التمام مقرر في بعض الاجزاء الكلام، يعني الاخوه ما فيش مشكله، اديني انا ما فيش مشكله والله، بالراحه خالص. الخط الاول اتى الاخ به طب لحظه، شوف كم واحد باعت يا شيخ، لا تدخل على التعليقات انت، انظر. طيب يا ابو منذر ارسل مره اخرى، بفضل الله نجذب اعلى احد. خليك في هذا واتي لك بالطبعه. شوف الاخوه جايبين حتى في التفسير، اكتب يا اخي كلهم والطبعه يا ابا منذر. انت بتناظر هو انت الاخوه اللي بيناظروا معاك ولا انت يعني لا انا اللي بناظر، الاخوه ياتوا حفظ يا شيخ، انا ماشي بحفظ، مفيش مشكله، بفضل الله يلقنوك عندي حفظ، فالاخوه بياتون بما هو. انت داخل مناظره المفروض تكون مناظره يعني حافظ بمر على الكتب مش عارف حاجه، لا لا فضل حافظ. لما تيجي تعزوني لكلام الى الان اصحح خطأك. الاخوه كاتبين كام صفحه كام؟ يلا بقى صفحه كام بس؟ طيب انا قلت لك اتي لك باسم الطبعه يا اخي، اسم الطبعه، ما انا قال لك الاخ ادخل له الان. طيب اتي لك بالكلام، طيب اهو. ايوه ماشي. تعرفوا مين بيتلقن يا اخو؟ نعم بيقول ايش؟ بيقول ايه؟ 300 بيقول ايه؟ كام يا شيخ ماجد؟ طيب قال صفحة 386 المجلد 13 مجموع الفتاوى. اذكر يا شيخ الطبع ايه عشان برضه يبقى عنده. سبحان الله والله العظيم، انا فاتح على الكلام. الطبعة في حاجة اسمها طبعة يا شيخ، في حاجة اسمها طبعة. الطبعة اللي عندك عشان كده ذكرته. انت لو راجل بتقرا كتب في حاجة اسمها طبعة. الطبع دار ابن حزم غير دار ابن خزيمة، في حاجة اسمها طبعة يا شيخ. خلاص؟ الطبع اللي عندك ايه؟ الطبع اللي عندك موجودة يا شيخ ماجد، موجودة عندهم. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يتضمن عندهم جواز الخروج على الأئمة وقتالهم بالسيف. لا انت ما قلتش كده، انت قلت ان هو قال من اصولهم الامر بالمعروف والنهي عن المنكر بس. نعم بس والخروج على الحاكم يا شيخ راجع. هو انا لما اجيب لك المقطع تفر؟ الراجل موجود يا حبيبي. كمل كلامه، ده اسمه تدليس. تدليس مين يا ابو تدليس؟ مش انا، الراجل هو اللي بيحكم بيني وبينك، الراجل بيحكم هو بيني وبينك. ماذا قلت يا شيخ وليد؟ مش انا يا اخي. بطل يا كاذب ايه يا رجل؟ الراجل موجود. لا بالراحه، بس بالراحه عشان كده مش هينفع. احنا لما بنتكلم في ادله وفي كلام، لكن هنقلب الموضوع كده مش هيبقى كويس خالص. انا قافل المايك عن الاثنين، بس لا ما ينفعش. ايه احكم انت يا شيخ وليد، اقرا الكلام اللي عندك يا شيخ وليد، اقرا الكلام اللي عندك، اقرا. تمام اجيبه بس من الاول يلا يا شيخ. لا هات الامر المعروف، هو يذكر. هات الامر المعروف اللي انا قلته، الكلام اللي انا قلته بالظبط. انا عارف ان الكلام ده يلزم الشيخ محمد. يلزمني في ايه؟ يلزم اصلا كلام ابن تيميه ليس حجه. دلوقتي ليس حجه. هو مش دليل. انت بتنسب كلام، ايوه ليس حجه ولا دليل. هو متى كان كلام العالم دليل؟ الحمد لله ان انا ما قلتش ابو الدرداء على عباده، الحمد لله حافظين.
ابن تيميه ايوه حافظين، ما انا عارف ابن تيميه. اللهم الحمد لله. انت كذبت وقلت قول الكذب، ده الاخوه كلها بتكتب. من اصولهم الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. اقرا يا شيخ وليد. انا بعد اذنك يا شيخ محمد، الشيخ وليد يتكلم بس بعد اذنك. الكتاب واصولهم 5 يسمونها التوحيد والعدل والمنزله بين المنزلتين وانفاذ الوعيد والامر بالمعروف والنهي عن المنكر. اقرا. لكن معنى التوحيد عندهم يتضمن نفي الصفات. يا شيخ الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. شيخ وليد الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. قلت اجيبها لك من الاول. والامر لا انا عايز اللي انا قلته. عايز اللي انت قلته ازاي؟ مش فاهم. ما انا بقرا لك اهو. يبقى مش هو قال اصولهم الامر بالمعروف والنهي عن المنكر خروج على الحاكم؟ كما قلت. ده انا جبتها من تحت. انا استنى بس هقول لحضرتك على حاجه. اولها واصولهم 5 يسمونها التوحيد والعدل والمنزله بين المنزلتين وانفاذ الوعيد والامر بالمعروف والنهي عن المنكر. بس نقطه. وبيشرح. وبعد كده انا جبت من الاخر اهي والامر بالمعروف. جبت بقى من تحت والامر بالمعروف والنهي عن المنكر يتضمن عندهم جواز الخروج على الائمه وقتالهم بالسيف. وهذه الاصول حاشا كتاب لا يهتدي اكثر الناس اليها ولا لمقاصده فيها مع ما فيه من الاحاديث الموضوعه ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هو الخروج على الحاكم. صحيح؟ صحيح؟ يا شيخ وليد انت راجل منصف والناس بتسمع. اتفضل. صحيح؟ قول. مش هو كلامي؟ ايه ده؟ ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هو الخروج على الحاكم. يا سلام. عند مين؟ اذا كل الناس عند ايه يا شيخ محمد؟ اذا كل الناس خوارج. يا شيخ الان شيخ الاسلام ابن تيميه قال ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. اقرا يا شيخ وليد. شيخ محمد كل الناس خوارج. ده بيتكلم عن مين يا شيخ ماجد؟ عن المعتزله. ان الاصل عندهم الامر بالمعروف والنهي عن المنكر الخروج على الحاكم. ده اللي انا قلته وراجع الفيديو. طب وايه الدليل في الكلام ده عليه يعني؟ ايه الدليل في الكلام ده؟ مش فاهم. ايه الدليل؟ هل ده دليل؟ هل ده دليل؟ انت برضو احنا خلطنا الدنيا ورحنا في حته ثانيه. احنا بنتكلم عن المعتزله دلوقتي. هو بيتكلم عن المعتزله. انا قلت يا شيخ ان المعتزله يقولون الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هذا اصل عندهم. يقولون هو الخروج على الحاكم. سموه الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. هل ده دليل؟ والله مهزله فعلا يا شيخ. يا شيخ وليد. هو تفضل يا شيخ وليد. كلام واضح.